9 أخطاء غير مالحة يرتكبها الجميع تقريبا عند طهي السمك. انتظرنا، وثابرنا، ووصل أحد الأوقات المفضلة لدينا في العام. لقد افتتح موسم الأسماك، والآن حان الوقت لإعداد موائد السمك اللذيذة والاستمتاع بالهواء النقي مع المقبلات والسلطات. لكننا نريدك أن تحصل على أفضل مائدة سمك. أثناء طهي السمك، لا ترتكب أخطاء بسيطة من شأنها أن تضيقه وتجعله يندم على ذلك بسبب خياشيمه، حتى تمتلئ مائدتك دائما برائحة اليود. ملاحظة: ما هي الأسماك التي يتم تناولها في أي موسم؟ نطلب منكم الاطلاع على إجابة السؤال على الفور. أنت لا تطبخ السمك في يوم شرائه، بل تبقيه منتظرا. دعونا نوضح الأمر أولا: يتم استهلاك الأسماك طازجة. لهذا السبب تحتاج إلى إيلاء أقصى قدر من الاهتمام لطهي السمك في يوم شرائه. إذا كنت ستحتفظ به، فيمكنك الاحتفاظ به في الفريزر لمدة يومين كحد أقصى. لكن النقطة التي يجب الانتباه إليها هنا هي عدم طهي السمك دون إذابة الجليد. لكن الأمر ليس سهلا أيضا، لأنه لا يجب إذابة تجميد الأسماك في درجة حرارة الغرفة. انتقل من الفريزر إلى الثلاجة في الليلة السابقة وقم بإذابة الجليد هناك. أثناء الطهي في المقلاة، إما أن تستخدم الزيت ساخنا جدا أو لا تلاحظ انخفاض درجة حرارته. من أهم النقاط عند قلي السمك في المقلاة درجة حرارة الزيت، لأنه إذا كان الزيت ساخنا جدا، فسوف يطهى بشكل زائد ويحترق من الخارج. حتى لو كانت درجة حرارة الزيت أقل من اللازم، ستكون الأسماك مبللة ورطبة ودهنية بشكل مفرط. لذلك عليك أن تركز كل انتباهك على درجة حرارة الزيت المناسبة. أن تطهو السمك أكثر من اللازم. النقطة الأخرى التي لا تقل أهمية عن درجة حرارة الزيت عند قلي السمك في المقلاة هي ضبط الوقت الذي ستبقى فيه السمكة على النار بشكل صحيح. إذا أفرطت في طهي السمك، سيصبح جافا وعديم الطعم. انتظر حتى يتحول لون السمك من الفاتح إلى البني، ثم ابعده عن النار. أيضا، لا تطبخ على نار عالية جدا. لا تنسى أن السمك يحتوي على لحم ينضج بسرعة كبيرة. تقلب السمكة واحدة تلو الأخرى لتفرقها. الأسماك الرقيقة التي يمكن أن تتشتت بسرعة كبيرة، خاصة عندما يتم قلي الأسماك الصغيرة مثل الأنشوجة والحدوق. إذا قمت بقلبهم واحدا تلو الآخر وكرر ذلك كثيرا، يجب أن تكون مستعدا لإنهيارهم. لمنعهم من التشتت، ضعهم في المقلاة واحدا تلو الآخر دون مقاطعة واقلبهم مرة واحدة، مثل عج البيض، عن طريق تغطية طبق على المقلاة أثناء تقليبها. بهذه الطريقة، لن تتفتت سمكتك وسيتم طهيها جميعا بشكل متساو. تحتفظ بالسمك في المياه العذبة لفترة طويلة. بالطبع، عليك استخدام ماء الصنبور عند غسل وفرز الأسماك. لكن يجب ألا تنسى أن نكهة السمك المتبقية في المياه العذبة لفترة طويلة سوف تتدهور. هذا هو بالضبط سبب قيام الصيادين بإلقاء المياه المالحة على الأسماك في أكشاكهم. لأن الملح هو ما يحافظ على نضارة ونكهة الأسماك التي تعيش في المياه المالحة طوال حياتهم. تسمح للسمك بالالتصاق بالسلك أثناء الشوي. كما قلنا، الأسماك لها لحم حساس للغاية. لذلك، من الشائع جدا أن تلتصق الأسماك بالسلك وتتفكك عند شوي السمك. إذا كانت لديك نفس المشكلة، فأنت تفعل شيئا خاطئا. وإليك طريقة واحدة لمنع ذلك: أولاً، جف السمك بمنشفة ورقية. ثم تحضير خليط من الملح والفلفل وزيت الزيتون وعصير الليمون في وعاء. اترك السمك يرتاح قليلا في هذا الخليط ثم صفته واشويه. وبهذه الطريقة، لن تلتصق الأسماك بأسلاك الشواء، وستكون مقلية بشكل أفضل ولذيذة. طريقة أخرى هي تشحيم الأسلاك قبل الشوي. في الواقع، إذا سكبت القليل من الزيت على البصل ووضعته على الخيوط، ستحصل على نتائج أكثر دقة.
تجد السمك الذي ستشويه بالدقيق. قاعدة واحدة صارمة: يجب عدم تغطية الأسماك المراد شويها بالدقيق، لأن السمك والنار يجب أن يلتقيا دون أي حاجز بينهما. خلاف ذلك، لن يتم طهيه بشكل كاف وسيفقد نكهته الأصلية. سبب عدم وجود الدقيق عند قلي السمك في المقلاة هو حماية لحم السمك الرقيق من الزيت. كما هو معروف، لا يوجد مثل هذا الوضع في الشواية. تغمس السمك في الدقيق الخشن المتكتل قبل القلي. اختيار الدقيق الجيد مهم للقلي. تأكد من فحص الدقيق الذي ستستخدمه مسبقا. إذا كان الدقيق سميكا، مرره عبر مصفاة أولا واستخدمه بهذه الطريقة. خلاف ذلك، سوف تحترق كتل الدقيق في المقلاة وتفسد نكهة السمك. تطفو السمكة في الماء أثناء التبخير. إذا كنت ستطبخها بالبخار وتريد ألا تضيع القيمة الغذائية والنكهة للأسماك، فعليك منعها من السباحة في الماء. لذلك، بعد وضع السمك في الوعاء، أضيف القليل جدا من الماء وطهيه على نار عالية. وبالتالي، سوف تستهلك الأسماك بطريقة صحية من خلال الحفاظ على القيم الغذائية للأسماك. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.